السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. كل عام وحضراتكم بخير. النهاردة وصفتي ليكم إن شاء الله وصفة الغريبة الناعمة. زي ما انتم شايفين الفيديو بيتكلم عن نفسه. شايفينها ناعمة ازاي يا جماعة؟ ولا ايه؟ ولا طعمها بقى ما اقولكوش عليها. عاملاها لكم النهاردة بإذن الله تبارك وتعالى زي المحلات. هتدوقوا طعمها كأنكم جايبينها من المحل، وبعدها هتقرروا ما تشتروش تاني من المحلات ابدا طالما بتعملوها احسن من المحلات بأمر الله. تابعوني في الوصفة بأمر الله. وصفتي ان شاء الله مقاديرها: ربع كيلو من السمنه. زي ما انتم شايفين السمنه اللي انا مستخدماها اي نوع سمنه انتوا حابينها يا جماعه، بس طبعا يفضل السمنه البلدي لانها بتديها نكهه وطعم وريحه خطيره. وزي ما بنقول بالبلد عندنا في مصر، البلد يوكل. فعلا البلد يوكل، طعم وريحه خطيره بسم الله ما شاء الله. زي ما انتم شايفين طبعا السمنه ديت انا طبعا كنت حطاها في التلاجة. لو انت مستعجله وكانت سمنتك بره حطها على طول بسرعه في المجمد لمده ربع ساعه او 10 دقائق، هتديك نفس النتيجه بالضبط. ونرجع طبعا زي ما انتم شايفين انا استخدمت سكر بودره. السكر البودره يفضل ان انت تكوني نخلاه كويس جدا، لازم يكون ناعم يا جماعه، ما يكونش فيه اي تكتلات. استخدمت من السكر البودره ما يعادل 350، ممكن تستخدمي 400 جرام في السكر البودره عادي. السكر يا جماعه دايما بقول اختياري، لو انت حابه ان هو يكون سكر زايد استخدمي 400 او 450. عايزه يكونوا سكره مظبوط قوي او يعني متوسط 300، من 300 ل 350. تمام. انا قلت لكم بالنسبه للنص كيلو الطحين اللي انا استخدمته، انا استخدمت الكميه دي وكان مظبوط معايا بفضل الله تبارك وتعالى. نستكمل بعد كده. زي ما انتم شايفين بعد انا حطيت على طول السكر على السمن وبدات اقلبهم مع بعض رباعه زي ما انتم شايفين. طيب في ناس بتعمل السمن الاول وبعدين تحط عليه السكر، اقول لكم صدقوني مش هتفرق خالص، النتيجه واحده. اهم شيء اللي انت تضربيهم كويس جدا لحد ما يصير قوامه بالشكل الكريمي اللي امامكم، لونه ابيض كده، ويا رب تكون الصوره واضحه لحضراتكم. وبكده جهزنا السمنه بتاعتنا الكريميه الجميله. نبدا بقى على بركه الله نجيب لكم الطحين. استخدمت نص كيلو من الطحين وعليهم معلقه صغيره مساح كده، يعني مش مليانه خالص، صغيره من البيكنج باودر. مفيده في ايه؟ هتديها هشاشه وحاجه جميله جدا، تحس انت بتاكلي الغريبه هشه كده زياده عن اللزوم، وفي نفس الوقت ابشروا ان شاء الله مش هتفرش معانا كمان في الفرن. طيب في اسرار اكيد النهارده هنقولها ان شاء الله، وتعليمات وحاجات من خلال خبرتي في النهارده في وصفه الغريبه باذن الله هقول لكم عليه. طبعا زي ما انتم شايفين انا جبت بعد ما قلبت الطحين مع البيكنج باودر بدات احط كميه السمنه والسكر البودره اللي انا عملته كله على بعضه زي ما انتم شايفين بالخطوات. وعايزه اقول لكم كمان ان انتم ممكن تضيفوا على الكميه بتاعتنا ديت معلقه فقط، معلقه كبيره او معلقه صغيره زي ما تحبوا من الحليب البودره اذا حابين عشان تديها نكهه. لان طبعا زي ما انتم عارفين ان الغريبه يا جماعه ما بنحطش عليها اي سوائل، طبعا لا حليب ولا ميه ولا اي حاجه من السوائل، لانها لو احنا حطينا سوائل عليها مش هتبقى غريبه بقى، ده هتبقى حاجه تانية. تمام. الغريبه اساسها تكون ناعمه، وعلشان تكون ناعمه يبقى لازم تكون فيها سمنه. السمنه انا قلت بنحطها في التلاجة تكون بارده علشان على طول نبدا شغل فيها. زي ما انتم شايفين كده بسم الله ما شاء الله ولا قوه الا بالله. بقلب كل مكوناتي بخدمها كويس بايديا. لو عندك عجانه على سرعه متوسطه او واحد كده سرعه عادي، لحد ما توصل للقوام اللي انتوا عارفينه. طيب دلوقتي بعد كده انا في معلومه اصلا عايزه اقولها لكم، ان انت لو انت حابه تضيفي اي نكهه ممكن تضيفي نكهه حليب البودره بيديها نكهه جميله، ممكن تضيفي معلقه كبيره فقط او صغيره زي ما انت حابه، ده اختياري. لو مش حابه وحابه تعمليها بطريقه المحلات زي ما انا عملتها النهارده كده عادي هتديكي نكهه جميله، بس اهم شيء تخدميها كويس. تمام. زي ما انتم شايفين انا بعد ما حطيت الكميه اللي انتم شايفينها لقيت طبعا محتاجه لسه. طبعا انا زي ما احنا متفقين مش هحط ايه سوائل، يبقى مش قدامي الا طبعا السمن علشان اظبطها حطيت معلقتين سمنه وعليهم معلقتين سكر بودره، وطبعا عملتهم بالهاند بلندر وبدات اقلب فيهم كويس زي ما انتوا حضراتكم هتشوفوا معايا. عايزه اقول لكم بقى في النقطه دي تعملوا ايه بقى. لو لقيتوا وانتوا بتقلبوا العجينه بتاعتكم لقيتوها يعني طريه في ايديكم، طبعا نتيجه حراره الجو او كده، ده شيء بديهي لانك انت خلاص عملتيها بايديكي او كده، فبالتالي ممكن انا حطيتها. على فكره انا بعمل لكم تجربه قدامكم كده، لقيتوها فيها نسبه تلزيق خفيفه كده ومش عارفه تلميها على بعضها، ما تستعجليش وتزودي طحين ولا اي حاجه. حطها في التلاجة 10 دقايق او 5 دقايق في المجمد، هتطلع معاكي جميلة جدا وهتكوريها بمنتهى السهولة. العجينة ممتازة ما شاء الله ولا قوة الا بالله. معروف زي ما قلنا ان طبعا
الغريبة لازم تكون ناعمة، ما ينفعش ان هي تكون ناشفة يا جماعة، ولا تكون مثلا الغريبة المشهورة عندنا في مصر ان هي تكون مشققة، يبقى ده مش ناجحة. زي ما انتم شايفين انا بعمل اختبار، على فكرة هي مش مشققة من جناب ولا حاجة، ولكنها نسبتها كانت طرية، فانا بدأت احطها في التلاجة. ودلوقتي شايفين بعد ما حطيتها في التلاجة سهلة جدا ان انا اشكلها بسرعة. ما شاء الله ولا قوة الا بالله. انا ماشية معاكم بالخطوات، بس القفاز كان عامل مشكلة معايا، فانا يعني ما صورتلكوش كل التكوير وانا بكور معاكم، يا دوبك حاجات بسيطة. وبدأت طبعا ايه عملت الباقي وريته لكم زي ما هتشوفوه ان شاء الله في النهاية. بصراحة العجينة كانت كويسة جدا. وعايزه اقول لكم كمان وانتوا بتعملوا العجينه كده، لو لقيتوا مثلا انت خلصتوا صوانيكوا اهم شيء الاول، وبداوا طبعا انا استخدمت فول سوداني، ممكن تستخدموا اي حاجه عندكم او ما تستخدموش، هي العبره ان العجينه تكون ناجحه وتقدري تشكليها بسهوله زي ما انا وريتكم يا جماعه كده. طيب بعد ما خلصت الصواني بتاعتي اعمل ايه؟ وطبعا في حراره جو او كده، لو انت عندك كونديشن هتشغليه او اي وسيله للتبريد، او ممكن تحطيه في التلاجة. دي في حاله ايه؟ لو انك عندك الفرن بتاعك مش كبير ومش هياخد كل الصواني طبعا، فانت طبعا في صواني هتحطيها وفي صواني مش هتقدري تحطيها، فيبقى اذا لازم تعرضيها للتهويه او البروده شويه، علشان لما تيجي تحطيها تكون ماسكه نفسها. وطبعا لازم الفرن بتاعك مهم جدا لازم يكون سخن نار في الاول خالص، مسخناه. واول ما تبداي تحط بفضل الله تبارك وتعالى الصينيه بتاعتك، تبداي تهدي النار عليها. هتخليها على كام؟ انا بالنسبه لي خليته على 150، وسيبيها بقى تاخد راحتها. حطيها على الرف اللي في النص وسيبيها، ما تطلعهاش. ما تسمعيش واحده بتقولك حطها في حط الصينيه 5 دقايق وطلعيها، هناكلها عجين يا جماعه، ما ينفعش. حطيها تاخد راحتها في السوا، وما تقلقيش بس ما تلمسهاش ابدا. لما تطلعها من الفرن هتاخد وقت معاكي قد ايه؟ تاخد اللي تاخده، ممكن بالنسبه لي خدت نص ساعه، بالنسبه لكم على حسب درجه حراره الفرن بتاعكم ممكن تلت ساعه. تمام. انما 5 دقايق دي ما اعتقدش يا جماعه. اللي يقول لك 5 دقايق الغريبه، طب انت بالله عليك هتاكلي يعني الغريبه يعني عجين؟ ما ينفعش. فدي نقطة مهمة جدا لوجه الله بقولها. طيب نعملها ازاي؟ زي ما انا قلت، طلعيها بعد نص ساعة، ربع ساعة، طبعا على حسب درجة حرارة فرنك. وانا باكد الفرن بتاعي هادي شوية، انا حطيته على 150 في الغالب. 150 اعتقد لكل الافران كويس جدا جدا بنسبة 100%. ليه؟ لان الغريبة بتحتاج درجة حرارة هادية وهي بتستوي، علشان لا بتدي لون من فوق ولا من تحت. معلومة مهمة جدا. وحاجة تانية كمان مهمة جدا يا جماعة، وانتوا بتطلعوها من الفرن اوعوا تحطوا ايدكم عليها، سيبوها لما تبرد في الصينيه وتاخد البروده كامله. مستعجلين عليها وعايزين تاكلوها، حطها قصاد الكونديشن او المروحه زي ما تقولوا، براحتكم خالص مفيش مشكله. المهم مش تلمسوها، لان لما تيجي تلمسيها هتطبع على ايدك. بس النتيجه بعد ما بتبرد في قمه الروعه، زي ما انتم شايفين ما شاء الله لونها وشكلها جميلة جدا ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. أتمنى الوصفة تكون نالت إعجابكم، وما تنسوناش في اللايك والشير والاشتراك والانتساب في قناة طبخة أسماء. ألقاكم على خير، والسلام عليكم.